عزيز حسين قل للقبر وين عن جثته كان شلت النبي زين يا مجهد حسين قل للقبر وين يا مجهز حسين قل للقبر عن جثته كان عن جثته كان شلت النبي هليت دموعه وقالها يا عمه شفته بلا راس والطفل يمه مرض رضوع عريان والغسل دمه غسله ترى صار بمدامع العين يا مجهز حسين قل للقبر وين يا مجهز حسين عن جثته كان عن جثته كان شلت النبي الزين عن جثته كان شلت النبي الزين معره لقيته ذيك البراري لا قدر تدفنه يا عم عاري وجسمه جمعته بقطعة بواري صاحت أجل قوم من كفن حسين يا مجهز حسين قل للقبر يا مجهز حسين قل للقبر عن جثته جان عن جثته جان شلت النبي الزين لكن يا سجاد عمك وصلته يم الشريعة وجسمه رفعته قالها يا عمه في ديدي فنته لكن بلا راس عزك ولا يدك يا مجهز حسين قل للقبر وين عن جثته شان شلت النبي الزين صاحت يا سجاد قل لي بالاكبر شلت يا عمه عن واهج البر قالها دفنت قلبي تفطر وقبر الولد صار عد رجل حسين يا مجهز حسين قل للقبر عن جثته عن جثته كان شلت النبي الزين وجاسم يا عمه ما قدرت اشوفه والله في جعني معايا نجفوفه ذكرني طوله ونشرت زلوفه وكلهم بلا روس بس لا تنشفي يا مجهز حسين قل للقبر وين عن جثته كان شلت